الخليل. انت تعرف يعني ايه؟ يعني حب الله ملاه وكل حته فيه بجنبه نضها باذن الاله، كسر الاصنام بفاس، كسر الاصنام بفاس، واللي صانعها ابوه جم جابوه، والقرار هيولعوه، وحضن نارهم كان امان، ومصر كان ديته هذا، الله حباه منها اسماعيل، ومكة ينزل وتبقى جامدة وتبتدي فيها الحياة، يلا نبني الكعبة يلا، والرجال تبني المكان. في المنام الذبح شافه للغلام، وجه اسماعيل ايه الكلام؟ قال له نفذ وبسلام، الاب جات سكين بحد والقطع ده، نزل الفداء وتبقى لينا سنته، الله اغلى عندنا من كل شيء، الله اغلى عندنا من كل شيء.